والسلام عليكم. دابا الحمد لله حنا في إبليل، ان شاء الله ندير واحد جولة هنايا في هذه المنطقة هذه. صباح الخير الاخوه، هاني اش كتعاودوا؟ كلشي مزيان؟ في الطريق البارح اخاي. يا سلام، واخا كاين شوية ديال تبارك الله عليه اول ضروري مرة. شوية ديال الصبر. تبارك الله عليه، اول مرة كيدير الدراجه. الحمد لله ضربنا بها 65 كيلومتر، فيها تقريبا واحد الطلعة ديال، طلعنا تقريبا من مراكش هنا، طلعنا تقريبا واحد 1200 متر تقريبا طلعنا في الصحراء، والحمد لله والشكر لله. ونشوفكم نعرفوكم بهذه المنطقة ديال إمليل، منطقة سياحية معروفة فيها بزاف ديال الانشطة ممكن تزاولوا من هنايا. دابا حنا ان شاء الله غنطلعوا، حنا في village، دابا نطلعوا ان شاء الله للشلال. هنا كاين les bazars، المنتوجات التقليديه. هذه الطريق هي اللي طلع ديال الشلال وارمد، هادو هما المنطقتين اللي معروفين هنا سياحتيا. حتى اللي بغى كيمشي اللي بغى يمشي للطبقات، يطلع للطبقات، هي كاينه الطريق هي هذه تقريبا، الطريق يدوز على شمهاروش، راه كاين تقريبا واحد 2 كيلومتر على الرجل. مسار كاين عقيبه لان الجبال هنا راه مرتفعين على سطح البحر هنا ب 1700، راه كاين اكسجين قليل. 3 كيلومتر، 2.5 تقريبا. الحمد لله فيها الماء دائم جاريا، الحمد لله والشكر لله. الحوض ديال تنسيفت من بين الاحواض المائية اللي كتكون فيها الماء دائما على طول السنه، ما الثلوج اللي كتذوب، الحمد لله والشكر لله. حنا وصلنا دابا للشلال، تبارك الله الماء موجود. هذا كلشي ما كيمشي عطوا وجهك اللي بغيت تبدا. الشجر اللي كتشوفوا هنا ديال الكركاع، وهذا سبحان الله هاد المنطقة معروفة بالكركاع، خوخ، برقوق، عندهم زراعات معيشية يعني ماشي تسويقية، تيعيشوا بها صافي. لا جاو بحال هكا السياح تيتعاملوا معاهم، تعاونوا معاهم شوية. شوف داك المنزل تبارك الله فين جا، فكرني بدوك الديور ديال اليمن في الجبال. دابا هنا تبدا السلسلة ديال جبال اللي دايرين توبقال. وشايف كي جاتك المنطقة خايب شايف؟ خويا هادشي يا سلام، اللهم بارك، هادشي الميدان. هذا هو المغرب المنسي ياك. هاد المنطقة دابا ديال هاد المنطقة امليل هي المنطقة اللي كيطلعوا منها التوبقال، يعني هي نقطة انطلاقة لجبل توبقال. بغا يدير ال sommet تيجي الامليل، منها تيبدا. هو كيتطلب انك خصك ضروري يكون عندك مرافق، يعني يكون عندك guide مرشد، لان السلطات هنايا من ارمد حتى لتوبقال كيكونوا les gendarmes وتيكون مقدم مخازنيه في الطريق، دايرين barrages. الا ما كاينش ال guide ما يمكنش تطلع. من بعد دوك الموت والقتل ديال دوك جوج كاوريات، دوك النصرانيات اللي كانوا ماتوا في شمهاروش. من تما هما يزيروا الوقت. السلام عليكم. هذا هو الدوار ديال ارمد اللي كتشوفوا. سبحان الله، شوف هذا جا في التله، هو هذا. هذيك البلاصة هي اللي كنا فيها تما، داك الفج هو فين كاين الواد، سميتو واد غيغايه. جاي من جهة توبقال شمهاروش، من تما جاي.